السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بلوفر رجالي زي ما احنا شايفين، غرزته سهلة وبسيطة. المقاس اللي احنا هنعمله النهاردة هو مقاس لارج، وهوضح كل المقاسات بالعدد الغرز بالسنتي وكمان بالسنتيمتر في الفيديو. هنشتغل من أول مقاس سمول لحد 3 اكس لارج. هنقول عدد الغرز وهنقول الأدوات اللي احنا استخدمناها. في حالة انك هتشتغلي بأدوات مختلفة هتشتغلي على السنتيمترات مش بعدد الغرز. الأدوات اللي احنا استخدمنا إبرة 4 وإبرة 3.5 مع خيط هيمالايا افريدي. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد احنا بننزله على القناة. البداية بتاعتنا هنشتغل من تحت لفوق، فهنشتغل مقاس سمول. عندي سمول وميديوم ولارج واكس لارج و2 اكس و3 اكس. سمول هنبتدي ب73 عمود بلفة. طبعا انت بتعملي 72 سلسلة وترتفعي 4 سلاسل بمثابة عمود، وبعد كده تشتغلي عمود فوق كل غرزة، يبقى عندي في النهاية 73 عمود. مقاس ميديوم هيبقى 81 عمود. مقاس لارج 91 عمود. مقاس اكس لارج 103 عمود. 2 اكس لارج 117 عمود. 3 اكس لارج 133 عمود. طبعا اشتغل بإبرة 3.5 وإبرة رقم 4، 3.5 و4. بعد كده بعد ما بنخلص الكمر بنرتفع غرزة فوق كل غرزة، وبعد كده بنعمل حردة الباط، وبعد كده بنعمل حردة الرقبة. وهوضح برضو عدد الغرز واحنا بنشتغل. طبعا دي طريقة، وفي طريقة تانية في نهاية الفيديو للمبتدئين اللي هم مش حابين حردة الإبط. ففي طريقة تانية، الطريقة اللي تعجبك اشتغل بيها. طيب احنا قلنا عدد الغرز. طب في حالة انك هتشتغلي بأدوات مختلفة هنشتغل بالسنتيمتر. يعني انا عندي هنا نص دوران الصدر السمول هيبقى 47 سنتي، ميديوم هيبقى 52 سنتي، لارج 56 سنتي، اكس لارج هيبقى 61 سنتي، 2 اكس لارج هيبقى 69 سنتي، 3 اكس لارج هيبقى 79 سنتي. نص دوران الصدر للبلوفر. طب عندي طول حردة الإبط، عندي مقاس سمول هيبقى من 21 ل 22، مقاس ميديوم من 22 ل 23، لارج من 23 ل 24، اكس لارج من 24 ل 25، 2 اكس من 25 ل 26، 3 اكس لارج من 26 ل 27 سنتي، حسب الطول المناسب لحردة الإبط للشخص اللي انت هتعملي له البلوفر. ونتابع مع بعض باقي الخطوات. دلوقتي هنعمل السلاسل بتاعتنا. دي سلسلة البداية. هنرتفع 1 2 3 4 5 6. انا كده اشتغلت القمر بإبرة 3.5. هكمل لحد ما اوصل ل91 غرزة. انا كده اشتغلت 90 سلسلة. بعد ما اشتغلت 90 سلسلة هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود، وهاجي هنا في خامس سلسلة وهشتغل عمود. انا عندي هنا 4 سلاسل، 3 سلاسل بمثابة عمود، والسلسلة اللي هي بنشتغل فيها العمود، اللي هي السلسلة اللي بنشتغل فيها العمود. عشان كده ارتفعت ب4 سلاسل. في نهاية السطر هيبقى عندي 91 عمود بلفة. طبعا بنعد الغرز بتاعتنا. بدخل في الحلقة واسحب الخيط، يبقى معايا 3 حلقات على إبرة، اخد حلقتين في حلقتين، اخرج من حلقتين في حلقتين، واكمل لنهاية السطر.
انا كده اشتغلت سطر العواميد. هنقيس بالمزورة، ادتني 53 سنتي، ده كده العواميد. طبعا لما نشتغل بإبرة 4 جسم البلوفر طبعا الشغل هيفرد معانا زي ما احنا شايفين كده. السطر اللي بعد كده هنرتفع سلسلتين ونلف الشغل. السلسلتين بمثابة نص عمود. عندي هنا تاني عمود، هشتغل عمود امامي. العمود اللي بعده هشتغله عمود خلفي. العمود اللي بعده عمود امامي. العمود اللي بعده عمود خلفي. وهشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر، مرة عمود امامي ومرة عمود خلفي. وممكن تشتغلي 2 عمود امامي و2 عمود خلفي حسب الشكل اللي انت عايزاه للقمر. وصلت لنهاية السطر، اخر غرزتين هشتغل عمود امامي، واخر غرزة هاخد نص عمود. احنا ابتدينا بسلسلتين ونهينا بنص عمود علشان احنا الشغل كله عمود امامي وعمود خلفي. هرتفع سلسلتين والف الشغل. عندي هنا العمود الخلفي هشتغله عمود خلفي. احنا هنا في نهاية السطر كان عمود امامي، لما قلبنا الشغل اصبح عمود خلفي. العمود الامامي هشتغله عمود امامي. العمود الخلفي هشتغله عمود خلفي. العمود الامامي هشتغله عمود امامي. والعمود الخلفي هشتغله عمود خلفي. كأني بشتغل عمود بس باخد عمود امامي. العمود قدام الابرة، فبخرج من حلقتين في حلقتين. عندي العمود الخلفي زي ما احنا شايفين كده، واسحب الخيط واخرج من حلقتين في حلقتين واكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا اخر غرزتين، العمود الخلفي واخر غرزة هشتغل نص عمود. هاجي هنا في تاني سلسلة واخد نص عمود وارتفع سلسلتين واكرر. العمود الامامي عمود امامي والعمود الخلفي عمود خلفي لحد ما اوصل عند العرض المناسب للقمر. انا كده خلصت وعملت 8 سطور. انت لو عايزة تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك حسب الارتفاع اللي انت محتاجاه للقمر. طبعا في طريقة تانية اللي هي غرز الحشو. انت بتشتغلي 14 غرزة حشو، بتشتغلي في الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين، وبتشتغلي بنفس العدد 91 سطر. طبعا ايه الطريقة اللي بتعجبك بتشتغليها. والغرزة دي احنا عملناها قبل كده في كذا بلوفر في الفيديوهات اللي موجودة على القناة. بعد كده هنشتغل بإبرة رقم 4. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وهناخد أول غرزة نص عمود زي ما احنا شايفين كده تحت الحلقتين. أول غرزة تحت الحلقتين، الغرزة التانية برضو تحت الحلقتين، وهنشتغل غرزة فوق كل غرزة. وبنعد الغرز بتاعتنا 91 غرزة نص عمود. لنهاية السطر. آخر 3 غرز نص عمود
نص عمود، وعندي هنا السلسلتين، ندخل في تاني سلسلة ونشتغل نص عمود. طبعا بنعد اول سطر اللي احنا اشتغلناه علشان نعرف عدد الغرز اللي احنا اشتغلناها كام. بعد كده هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، وهناخد نص عمود تحت الحلقتين زي ما احنا شايفين كده، الحلقة الأمامية والخلفية. هنشتغل تحت الحلقتين دي كده أول غرزة. من بعد الغرزة الأولى، من بداية الغرزة التانية، هنشتغل في الحلقة الخلفية نص عمود في الحلقة الخلفية بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر، فاضل عندي 3 غرز، 1 2 3، 1 2 3. فهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة نص عمود، آخر غرزة بشتغل تحت الحلقتين. يبقى أول غرزة وآخر غرزة بشتغل تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة والف الشغل. عندي هنا أول غرزة، قلت أول غرزة وآخر غرزة بنشتغل تحت الحلقتين. من تاني غرزة بشتغل في الحلقة الخلفية. بلف الخيط على الإبرة بالشكل ده واشتغل في الحلقة الخلفية. غرزة نص عمود، وصلت لنهاية السطر وفاضل عندي آخر 3 غرز زي ما احنا شايفين كده. ادي كده غرزة، التانية، التالتة، آخر 3 غرز عشان بس نعرف شكل الغرزة. هاجي هنا في الحلقة الخلفية واشتغل نص عمود في الحلقة الخلفية واشتغل نص عمود. عندي هنا آخر غرزة بشتغل تحت الحلقتين بالشكل ده، وارتفع السلسلة والف الشغل. وقلنا أول وآخر غرزة بنشتغل تحت الحلقتين، ومن تاني غرزة بنشتغل في الحلقة الخلفية. بنشتغل بالطريقة دي لحد ما نوصل للطول المناسب قبل حردة الإبط. زي ما احنا شايفين كده، احنا قلنا ان طول القمر في ايديكي من 6 ل7 سنتي، ولو عايزة تطولي عن كده او تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. بعد كده بنرتفع بالادوار غرزة النص عمود في الحلقة الخلفية، الطول المناسب للبلوفر حسب المقاس اللي انت بتشتغليه، من سمول لحد 3 اكس لارج، من 35 لحد 42 الطول في ايديكي، من سمول لحد 3 اكس لارج. بعد كده هنحدد حردة الإبط. انا عندي في مقاس لارج اللي احنا بنشتغله هنسيب غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة، التامنة، التاسعة، 10، 11، 12، 13، 14. في الغرزة رقم 15 هنبتدي نشبك الخيط. ده كده مقاس لارج. طب مقاس ميديم هنعد 12 غرزة، وفي الغرزة 13 هنشبك الخيط. في مقاس سمول هنعد 10 غرز، وفي الغرزة رقم 11 هنشبك الخيط. يبقى كل ما بننزل مقاس بنشيل غرزتين، وكل ما نرتفع مقاس بنزود غرزتين. بعد كده هنرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هنشتغل نص عمود. دي كده أول غرزة. الغرزة التانية هنشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده.
لنهاية السطر. وزي ما شلنا سيبنا 14 غرزة الناحية دي، برضو هنسيب 14 غرزة في آخر السطر. وصلت لنهاية السطر وقلنا آخر غرزة بنشتغل تحت الحلقتين. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل. أنا هنا سبت 14 غرزة. في مقاس ميديم هنسيب 12 غرزة، في مقاس سمول هنسيب 10 غرز. هنلف الشغل وقلنا أول غرزة بنشتغل برضو تحت الحلقتين. بعد كده بنشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده. بتشتغلي أدوار فوق بعض لحد ما بنوصل عند حردة الرقبة. عندي الجزء ده اللي هو حردة الإبط اللي احنا سيبناها. الجزء ده من 7 ل8 سنتي، اللي هو الناس اللي بتشتغل بالسنتيمتر، يبقى الجزء ده من 7 ل8 سنتي. وعندي هنا عدد الغرز اللي في النص 63 غرزة. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت بالادوار لحد ما وصلت لحردة الرقبة. انا هنا اشتغلت 16 سطر. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 سطر. حددت الناحية اليمين، حددت 24 غرزة، الناحية دي برضو 24 غرزة، في النص حددت 15 غرزة. كل ما ننزل مقاس هنقلل غرزتين، وكل ما نرتفع مقاس هنزود غرزتين. يعني اكس لارج هيبقى 17 غرزة، ميديم هيبقى 13 غرزة. بعد كده هنيجي نشتغل بقى الحردة. انا ارتفعت سلسلة وهشتغل اول غرزة نص عمود. بعد كده في الحلقة الخلفية نص عمود لحد ما اوصل عند الماركر. وصلت لاخر غرزتين عند الحردة وهشتغل نص عمود بالشكل ده واخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل اول وتاني غرزة في حلقة واحدة، غرزة واحدة. بعد كده اشتغل في الحلقة الخلفية غرزة فوق كل غرزة لنهاية السطر. انا كده اشتغلت اول سطر 23 غرزة. طبعا التناقص في الغرزتين اخر غرزتين، يبقى كده 23. السطر اللي بعده اصبح عندي 22 غرزة. السطر اللي احنا فيه دلوقتي هنشتغل اخر غرزتين تناقص، يبقى كده عندي 21 غرزة. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وناخد اول وتاني غرزة تناقص. بعد كده هنشتغل في الحلقة الخلفية. في السطر ده هيبقى عندي 20 غرزة نص عمود. كل ما نرتفع سطر بنقلل غرزة. انا كده خلصت السطر وعديت الغرز بتاعتي، اصبح عندي 20 غرزة. السطر اللي احنا فيه دلوقتي احنا كده في الغرزة ال18. هناخد اخر غرزتين مع بعض يبقى عندي 19 غرزة. هرتفع سلسلة والف الشغل واخد اول غرزتين مع بعض، يبقى كده هيبقى عندي في السطر ده 18 غرزة نص عمود. بعد كده اخد في الحلقة الخلفية النص عمود لنهاية السطر. احنا كده اشتغلنا 18 غرزة نص عمود. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. احنا كده هنتوقف عن التناقص وهنشتغل غرزة فوق كل غرزة.
انا كده اشتغلت غرزة فوق كل غرزة، كده عندي 18 غرزة نص عمود. اخر سطر هنرتفع سلسلة ونلف الشغل، وهنشتغل اول غرزة نص عمود، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، التاسعة، رقم 10. بعد كده غرزة حشو، 1 2 3 4. غرزة منزلقة، 1 2 3 4، واخد سلسلة الأمان وأقص الخيط بالشكل ده. ده كده آخر سطر. بنقيس طول حردة الإبط. طول حردة الإبط 23 سم. عندك من 23 ل 24 طول حردة الإبط لمقاس لارج. أنا عندي هنا في السطر اللي قبل الأخير توقفنا عند، اشتغلنا طبعا 18 غرزة نص عمود، 18 غرزة، وبعد كده السطر الأخير عملنا 10 غرز نص عمود. ده في مقاس لارج. طب مقاس ميديم هنعمل 15، هنتوقف عند ال 15 نص عمود. بعد كده هنعمل سطر غرزة فوق كل غرزة، والسطر الأخير هنعمل 8 غرز فوق ال 15، 8 غرز بدل ال10. طب مقاس سمول هنتوقف عند 14 غرزة نص عمود. بعد كده هنعمل سطر غرزة فوق كل غرزة، والسطر الأخير هنعمل برضو 8 غرز نص عمود في آخر سطر. ده كده سمول. يبقى احنا كده شرحنا سمول وميديوم ولارج. عندي الناحية التانية هنشتغل نفس الخطوات برضو. هنشتغل أول سطر 23 غرزة نص عمود، السطر اللي بعده 22، السطر اللي بعده 21، السطر اللي بعده 20، السطر اللي بعده 19، السطر اللي بعده 18، وبعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة، هيبقى 18 غرزة نص عمود. وبعد كده هنشتغل السطر الأخير 10 غرز نص عمود، بعد كده 4 حشو و4 منزلقة. الناحية التانية بنفس الخطوات بس بالعكس، يعني هنلف الشغل بالطريقة دي وهنشتغل في نفس الاتجاه. احنا اشتغلنا في الاتجاه ده، فنيجي هنا نعد برضو الغرز بتاعتي. قلنا 24 غرزة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. هاجي هنا في الغرزة رقم 24 واشبك الخيط، وهاخد أول وتاني غرزة مع بعض تناقص. هيبقى عندي في نهاية السطر 23 غرزة نص عمود. هرتفع السلسلة واشتغل غرزة نص عمود واللي بعدها تناقص. بعد كده هشتغل في الحلقة الخلفية. طريقة سهلة وبسيطة. أكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر. أنا عندي كده الغرزة رقم 21، الغرزة رقم 22 أخدها تناقص. كده أنا عندي 22 غرزة في السطر التاني. هرتفع سلسلة والف الشغل واخد أول وتاني غرزة تناقص. في السطر ده هيبقى عندي 21 غرزة، يبقى 23 22 21 20 19 18 بالشكل ده. هكمل وارجع لكم. انا كده وصلت للسطر الاخير. هنلف الشغل وهنشتغل منزلقة. ادي كده 1 2
3 4. بعد كده حشو 1 2 3 4. بعد كده نص عمود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد كده اخد سلسلة الامان واقص الخيط نفس عدد الادوار في الناحيتين، نفس العدد، وتعدي الادوار بتاعتك عشان ما يبقاش فيه سطر في ناحية اكتر من ناحية. زي ما احنا شايفين اهو، نهاية الخيط الناحية دي ونهاية الخيط الناحية دي. عندي هنا الفراغ 19 سنتي زي ما احنا شايفين كده، 19 سنتي. احنا كده خلصنا الجزء الامامي الصدر، هنعمل مع بعض الظهر. دلوقتي هنيجي للظهر. احنا طبعا الظهر عملناه زي الامام بالظبط، احنا عملنا 91 عمود وارتفعنا بالادوار حوالي 46 سطر. طبعا الطول في ايديكي قبل حردة الابط. بعد كده بنحدد حردة الابط، وقلنا سمول هيبقى 5 سنتي، ميديوم هيبقى 6 سنتي، لارج هيبقى 7 سنتي، اكس لارج هيبقى 8 سنتي. كل ما بنعلى مقاس بنزود سنتي. بعد كده بنرتفع بحردة الابط اللي هو الظهر، الجزء اللي في الظهر. انا عندي في الظهر 63 غرزة، 63 غرزة. بعد ما نرتفع حسب الطول اللي هو من 23 ل 24 سنتي. انا عندي هنا 22 سطر. عندي السطر ال23 وال24 عملتهم زي الامام بالظبط. يعني انا عندي هنا في الامام اخر سطرين، السطر اللي قبل الاخير عملت 18 غرزة نص عمود، وبعد كده السطر الاخير عملت 10 نص عمود، بعد كده 4 حشو و4 منزلقة. نفس الكلام في نهاية الظهر، اخر سطرين اللي هو السطر ال23 اشتغلت 18 غرزة نص عمود، والسطر الاخير عملت 10 نص عمود، وبعد كده 4 حشو و4 منزلقة في الناحيتين زي ما احنا شايفين كده. هنوضح بعض المقاسات في الظهر. احنا طبعا اشتغلنا القمر بإبرة 3.5، فمقاس سمول هنعمل 73 عمود، ميديوم 81 عمود، لارج 91 عمود، اكس لارج 103 عمود، 2 اكس لارج 117 عمود، 3 اكس لارج 133 عمود. 133 عمود ده مقاس 3 اكس لارج. بعد ما بنخلص القمر بنرتفع بالادوار، وقلنا ان الطول في ايديكي لحد حردة الابط. بعد كده بنحدد، عندي هنا حردة الابط 5 سنتي مقاس سمول، 6 ميديوم، 7 لارج، 8 اكس لارج، 9 2 اكس، 10 3 اكس. المسافة اللي هي حردة الابط اللي هو الجزء ده. بعد كده عندي بنحدد الكتف 9 سنتي لمقاس سمول، الجزء ده كده 9 سنتي لمقاس سمول، ميديوم 10 سنتي، لارج 11 سنتي، اكس لارج 12 سنتي، 2 اكس لارج و3 اكس لارج هيبقى 13 سنتي. عندي الجزء اللي هنا اللي هو في الظهر، الجزء المفرغ ده عندي هيبقى 17 سنتي مقاس سمول، ميديوم 18، لارج 19، اكس لارج 20، 2 اكس 21، 3 اكس هيبقى 22 سنتي الجزء ده كده. يعني انا هنا لما اقيس الجزء ده كده هيديني 11 سنتي، والجزء المفرغ ده هيديني 19 سنتي.
زي ما احنا شايفين كده 19 سنتي. عندي طول حردة الإبط 23 سنتي، من 23 ل24 على حسب الارتفاع اللي انت عايزاه لحردة الإبط. عندي نص دوران الصدر 56 سنتي، 56 سنتي. بعد ما خلصنا الظهر هنشتغل مع بعض الكم. دلوقتي هنشرح مع بعض الكم. انا عندي هنا في مقاس لارج اشتغلت 43 عمود، 43 عمود. سمول هيبتدي ب39 عمود، ميديوم هيبتدي ب41 عمود، طبعا لارج 43، اكس لارج 45 عمود، 2 اكس 47 عمود، 3 اكس هيبقى 49 عمود. طبعا على حسب الاسوره اللي انت عايزاها، ممكن تعملي ازيد من كده غرزتين او نفس العدد، طبعا ده بيرجع لك على حسب راحه المعصم. بعد ما بنشتغل بإبرة 3.5 الجزء اللي هو الإسورة، بعد كده بنرتفع بإبرة 4 الطول المناسب. عندي هنا سمول 36 طول الجزء اللي هو التزايد، اللي هو الجزء ده، طول الجزء اللي هو التزايد 36 سنتي سمول، ميديوم 37، لارج 38، طبعا على حسب الطول اللي انت محتاجاه. اكس لارج 39 سنتي، 2 اكس لارج 40 سنتي، 3 اكس لارج هيبقى 41 سنتي. وطبعا الطول زي ما قلت لك الطول في ايديكي. بعد ما بنخلص التزايد، يعني انا عندي هنا كده نهاية التزايد، بعد كده بنرتفع جزء اللي هو الجزء ده كده، الجزء ده. انا عندي الجزء ده اللي احنا بنعشقه في البلوفر، الجزء ده بنعشقه في البلوفر. فهنلاقي ان الجزء اللي عند البلوفر اللي هو الجزء اللي بنسيبه اللي هو 5 سنتي و6 سنتي و7 و8 و9 و10 هو نفس الجزء اللي احنا بنرتفع فيه في الكم، اللي هو 5 و6 و7 و8 و9 و10 على حسب المقاس اللي انت بتشتغليه. طيب بعد ما بنخلص التزايد الطول اللي انت محتاجاه، بنرتفع طبعا الجزء اللي احنا قلنا عليه اللي هو 5 و6 و7 و8 و9 و10 سنتي من غير اي تزايد. طيب هنتوقف عند التزايد امتى؟ طبعا على دوران الدراع المناسب. عندي هنا سمول من 43 ل 44 سنتي، هنتوقف عن التزايد. بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. ميديوم هنتوقف عند 45 سنتي، يعني أول ما نوصل عند 45 سنتي هنوقف التزايد، بعد كده هنشتغل غرزة فوق كل غرزة. لارج 46، اكس لارج 47، 2 اكس لارج 50 سنتي. أول ما نتوقف عند 50 سنتي هنرتفع سطر فوق كل سطر. 3 اكس لارج هيبقى 52 سنتي. اما لو هتشتغلي بادوات مختلفة يبقى هتمشي على السنتيمترات، مش هتمشي على عدد الغرز. اول حاجة هشتغل السلاسل بتاعتي، وقلنا هنشتغل لمقاس لارج 43 عمود. فهنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هكمل وارجع له. انا كده اشتغلت سلاسل على 25 سنتي، ده كده مقاس لارج. سمول هيبقى 23، ميديوم هيبقى 24، اكس لارج هيبقى 26. كل ما بنرتفع مقاس بنزود سنتي. انا كده عملت 42 سلسلة. هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود، وهاجي هنا في الغرزة رقم 5 واخد عمود. انا عندي هنا الثلاث سلاسل بمثابة عمود، والسلسلة الرابعة هي بمثابة السلاسل اللي موجودة تحت العمود. بعد كده هشتغل عمود فوق كل غرزة لنهاية السطر، هيبقى عدد العواميد 43 عمود. زي ما احنا شايفين كده عملنا اول سطر عواميد وعدينا العواميد 43 عمود، اصبح عندي زي ما احنا شايفين كده 25 سنتي. بعد ما اشتغلت ال 43 عمود هنشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في القمر. انا في القمر عملت 8 سطور
برضو في الاسوره هنعمل برضو 8 سطور. انت عايزه تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. هكمل وارجع لكم. انا كده خلصت، عملت 8 سطور زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3 4 5 6 7 8. هبدل الابره وارتفع سلسله والف الشغل واشتغل نص عمود تحت الحلقتين اول غرزه، نفس الكلام تاني غرزه، السطر كله تحت الحلقتين. ده كده اول سطر. انا كده خلصت اول سطر وعديت الغرز بتاعتي 43 نص عمود. بعد كده بنرتفع سلسله ونلف الشغل ونشتغل اول غرزه تحت الحلقتين، تاني غرزه في الحلقه الخلفيه لنهايه السطر في الحلقه الخلفيه. انا كده خلصت السطر وبرضو عندي 43 غرزة. برتفع سلسلة والف الشغل واشتغل اول نص عمود، بعد كده نص عمود في الحلقة الخلفية. وصلت لنهاية السطر، والسطر الثالث برضو عندي 43 غرزة. السطر الرابع هنبتدي التزايد. هرتفع سلسلة والف الشغل، وفي اول غرزة تحت الحلقتين هشتغل اول نص عمود وفي نفس المكان نص عمود، كده غرزتين في اول السطر. بعد كده بنشتغل نص عمود في الحلقة الخلفية، يبقى التزايد في اول غرزة واخر غرزة، نص عمود في الحلقة الخلفية. يبقى احنا كده اشتغلنا 3 سطور، غرزة فوق كل غرزة، والسطر الرابع اشتغلنا تزايد في بداية السطر وفي نهاية السطر. وصلت لاخر غرزتين زي ما احنا شايفين كده، اخر غرزتين هشتغل في الغرزة اللي قبل الاخيرة في الحلقة الخلفية، وعندي هنا الحلقة الاخيرة او الغرزة الاخيرة هشتغل تحت الحلقتين، غرزة وفي نفس المكان تاني غرزة. يبقى اخر غرزة غرزتين واول غرزة برضو غرزتين. السطر اللي بعد كده هرتفع سلسلة واشتغل اول غرزة تحت الحلقتين، بعد كده نص عمود في الحلقة الخلفية. السطر ده من غير تزايد. احنا كده عملنا تزايد في السطر الرابع، اصبح عندي 45 نص عمود. 45 احنا ابتدينا ب43 لما عملنا تزايد في رابع سطر، اصبح عندنا 45 نص عمود. السطر الخامس غرزة فوق كل غرزة، يعني برضو عندي 45 نص عمود. بنقيس بالشكل ده، اصبح عندي المقاس 27 لان زودنا غرزتين، 27 سنتي. السطر اللي بعد كده سلسلة والف الشغل واخد نص عمود تحت الحلقتين، واخد بعد كده نص عمود في الحلقة الخلفية. انا كده خلصت السطر السادس وبرضو عدد الغرز 45. انا كده خلصت السطر السابع وبرضو عندي عدد الغرز 45. السطر رقم 8 هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل تحت الحلقتين غرزة نص عمود، في نفس المكان غرزة نص عمود، يبقى كده تزايد. بعد كده بشتغل في الحلقة الخلفية فوق كل غرزة من غرز النص عمود. وصلت عند اخر غرزتين زي ما احنا شايفين كده، اخر غرزتين في السطر رقم 8. هشتغل في الغرزة اللي قبل الاخيرة في الحلقة الخلفية، واشتغل في الغرزة الاخيرة تحت الحلقتين، تحت الحلقتين غرزة نص عمود، وفي نفس المكان كمان غرزة نص عمود، يبقى كده تزايد في نهاية السطر وبداية السطر.
وبتشتغلي بنفس النمط. بتشتغلي 3 سطور من غير تزايد، والسطر رقم 4 تزايد، زي ما احنا اشتغلنا كده السطر رقم 4 والسطر رقم 8. يبقى بنشتغل 3 سطور من غير تزايد، والسطر رقم 4 بنشتغل تزايد. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تزايد. بنسيب 3 سطور من غير تزايد والسطر الرابع تزايد، 3 سطور من غير تزايد والسطر الرابع تزايد، 3 سطور من غير تزايد والسطر الرابع تزايد. وبنشتغل بنفس النمط لحد ما بنوصل لدوران الدراع المناسب زي ما قلت لكم بالسنتيمتر. طبعا التزايد من ناحيتين. بالشكل ده. بعد ما بتوصلي لدوران الدراع المناسب زي ما قلت لكم بالسنتيمتر، بنرتفع بالادوار بالسنتيمتر زي ما قلت لكم. يعني سمول هنرتفع 5 سنتي، ميديوم هنرتفع 6 سنتي، غرزة فوق كل غرزة، لان دي كده ده كده اخر سطر تزايد. بعد كده بنرتفع غرزة فوق كل غرزة زي ما قلت لكم. سمول 5 سنتي، بنرتفع بالادوار 5 سنتي، ميديوم 6 سنتي، لارج 7 سنتي، اكس لارج 8 سنتي، 2 اكس لارج 9 سنتي، 3 اكس لارج 10 سنتي. بنرتفع بالادوار غرزة فوق كل غرزة، ما بنعملش اي تزايد. عدد الغرز عندي 65 غرزة نص عمود، 65 غرزة نص عمود. بعد كده بحط الماركر في الغرزة اللي في النص، بحط الماركر في الغرزة اللي في النص. بعد كده هنشبك الأكمام زي ما احنا شايفين كده. انا وصلت لاخر تزايد، اصبح عندي 65 غرزة عشان يبقى الاتنين كم قد بعض بالظبط بنفس عدد الغرز. بعد ما اشتغلت اخر سطر تزايد، اشتغلت غرزة فوق كل غرزة من غير اي تزايد، غرزة فوق كل غرزة. برضو اصبح عندي في نهاية السطر 65 غرزة نص عمود، وحطيت الماركر في الغرزة اللي في النص. بعد كده بنجيب القطعتين اللي هو الظهر والصدر، بنخيط الكتفين غرزة قصاد كل غرزة. ده كده الصدر والظهر، بنخيط الكتفين غرزة قصاد كل غرزة. طبعا بنخيط على الظهر الجهة اللي بتبقى في الظهر، وعندي هنا جهة الأمام. بعد ما خيطنا الكتفين بالشكل ده، بنجيب الكم ناحية الظهر. برضو بتحددي انتي الأجزاء كلها في الظهر. بنجيب الماركر ونجيب هنا ونيجي هنا عند خط الكتف اللي احنا لسه مخيطينه، وبنشبك الغرزة اللي في النص في الكتف. بعد كده بنخيط زي ما احنا شايفين كده، زي ما قلت لكم في الفيديو ان احنا بنشتغل عدد سنتيمترات على قد الجزء اللي احنا سيبناه عند تحت الباط بالشكل ده. فبتخيطي بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده متعشق صح. بتخيطي بالطريقة دي لنهاية السطر، من اول هنا لنهاية السطر. طبعا ممكن بتحددي بالماركر الاول، بتشبكي بالماركر. طبعا الماركر مهم جدا في شغلنا، بيسهل علينا حاجات كتير. زي ما احنا شايفين كده انا شبكت في اخر سطر التزايد. عندي هنا الماركر، السطر اللي بعده على طول ده اللي بدأت اشبك فيه علشان اخيط الاجزاء ببعض. فبتخيطي بالطريقة دي كده
بحيث ان ما يبانش الخياطة في الناحية التانية اللي هي الناحية الامامية اللي هتبقى في الواجهة. على قد ما تقدري تخيطي بطريقة سحرية بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. ده شكل الخياطة بعد ما خلصنا. ده كده الظهر. بعد كده هنضم الجزئين على بعض، الظهر والصدر. طبعا بنخيط الجناب بتاعة البلوفر بعد ما بنشبك الأكمام من الكتف الأول. بعد كده بنخيط غرزة قصاد غرزة لنهاية السطر. بعد كده بنشبك الجناب برضو غرزة قصاد غرزة لنهاية السطر. لما نيجي هنا عند الكمر او الاسورة، احنا هنا بنخيط في السلسلتين والنص عمود. انا عندي هنا الشغل هنا عمود امامي وعمود خلفي. عندي هنا الخياطة لما نيجي نخيط بنخيط في السلسلتين والنص عمود. نخلي بالنا واحنا بنخيط. بعد كده بننضف الخيوط بتاعتنا. ونقص الخيط. طبعا الخياطة كلها على الظهر، نخلي بالنا واحنا بنخيط على الظهر. احنا كده خلصنا شغل الجنب، شبكنا الجنب وشبكنا الأكمام. بعد ما بتخلصي خالص بنقلب البلوفر على الواجهة. ده كده شكل البلوفر بعد ما قلبناه على الواجهة زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنعمل مع بعض الكولة. هنشتغل برضو بإبرة 3.5 زي ما اشتغلنا في الإسورة والقمر. هاجي من ظهر البلوفر بالشكل ده في الظهر، وهشبك الخيط وهرتفع 1 2 3 وهشتغل عمود في كل غرزة داير ما يدور. لنهاية السطر. انا كده عملت 77 عمود، وهقفل في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع 77 غرزة. بعد كده ارتفع 1 2 سلسلتين واشتغل تاني عمود، هيبقى عمود امامي. الغرزة اللي بعدها عمود خلفي، عمود امامي، نفس الغرزة اللي احنا اشتغلناها في الاسورة والقمر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهقفل في تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. بعد كده ارتفع سلسلتين، وعندي العمود الامامي هشتغله عمود امامي، والعمود الخلفي هشتغله عمود خلفي بنفس النمط اللي اشتغلناه في الاسورة، بس في الرقبة بنشتغل بطريقة دائرية. بعد كده بترتفعي للطول المناسب للكولة حسب ما انتي محتاجة طول الكولة قد ايه. اكمل وارجع لكم. وده شكل الكولة بعد ما خلصناها. طبعا ارتفاع الكولة طبعا ده في ايديكي، لو انت عايزة تطوليها عن كده طبعا ده بيرجع لك. انا عندي طول الكولة حوالي 3.5 سنتي، 3.5 سنتي. لو انت عايزة تطوليها عن كده طبعا ده بيرجع لك. الطريقة التانية اللي انا قلت لكم عليها في بداية الفيديو
اللي هي من غير حردات. ده شكل الجزء الامامي من غير حردات. احنا طبعا الجزء الامامي اشتغلنا بحردة زي ما احنا شايفين كده. فالفكرة التانية اللي هي من غير حردات، احنا هنعمل حردة الرقبة بس، حردة الرقبة فقط. يعني هنشتغل البلوفر على نص دوران الصدر من غير ما نشتغل التناقص اللي موجود عند حردة الباط. ده كده الامام. الظهر نفس الكلام، مش هنشتغل برضو حردة الباط، هنشتغل برضو بس السطرين اللي في نهاية البلوفر من فوق. يعني هنشتغل الشغل كله على نص دوران الصدر. بعد كده هنرتفع بالسطرين، اخر سطرين اللي هو الجزء اللي موجود في نهاية الظهر اللي هو الكتف. ده كده من غير حردة الباط. طيب عندي الاكمام. احنا طبعا في الاكمام بتاعتنا اللي في الموديل الاولاني او في الطريقة الاولانية، احنا بعد ما خلصنا التزايد ارتفعنا السمول 5 سنتي وميديم 6 سنتي وهكذا. احنا في الموديل ده في الطريقة التانية او الشكل التاني مش هنرتفع بالجزء اللي احنا ارتفعنا بيه، اللي هو الجزء ده كده في الاكمام، اللي هو الجزء ده مش هنرتفع بيه، لان الجزء ده احنا اشتغلناه اوريدي في البلوفر، احنا اوريدي اشتغلناه، فاحنا مش محتاجين الجزء ده نشتغله. فهنشتغل لحد التزايد، هنشتغل لحد التزايد فقط، وبعد كده نركب الأكمام. بعد كده هنركب الأكمام بالطريقة العادية، بنشبك الأكمام بالطريقة دي، طريقة سهلة وبسيطة. عندك الطريقتين، شوفي أنهي طريقة أنسب لك واشتغليها، الطريقتين سهلين. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم، وأي استفسار نكتبه في التعليقات وأنا إن شاء الله هرد عليكم. والأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. أشوفكم على خير، مع السلامة.